فكرت فيها وبطني يعورني ويوجعني وما أدري شنو أسوي، بس يعني أنتي أقنعتيني لأني يجيني وكذا. بسم الله الرحمن الرحيم، آمين. ندعو. يا ربي المواعين. رنا رنا، نعم يما، تعالي غسلي الأطباق. ماما ترى بصراحة أعرف لغتكم. ما في هذا أغسلهم، أكل ما فيهم شيء أصلا، حطيهم وخلصنا. أوكي. أنا بروح أجلس أتابع التلفاز. يلا قلت لك حبيبتي لازم تسوين الشغلة. اوكي يا ماما. شو ما فضل اذاكر وما عندنا مذاكرة وكذا. لا شغلي مروح اخلص. يلا ايش رايك نسوي خطة نروح نستانس شوي؟ فاطمة، رنا، فاطمة، رنا. نعم مامي. نعم مامي. ها حبيبتي عمري أنا، تبين أخذ الآيباد الجديد وقاعد يبين لك كل شيء. أوكي ماما أبي أصور. صوري. هاي اليوم نبي نصور على حلقة فالوليدو. عندنا ملابس وانا بغير ملابسي. ايش رايكم بهذه البدلة؟ اروح البسها. ايش رايكم بدلتي؟ مرة حلو. نبي نصوركم حلقاتنا اللي تصير شلون نسوي الصباح وكذا. أول شي إحنا نبدأ فيه بالصباح، ناخد الألعاب ونبني بيت فيهم. شوفوا مو هذا الباب، هذا هو اللي يكون داخل البيت. هذا باب ما أعرف، بس يعني اللعبة تكون كذا. لا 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 لا، لكن زمان مني ولا تكلمني ولا تسألني سكت فين. ما أعرف شنو يما. الحمد لله. أحتاج طماطم للغداء وطماطم ثانية. يلا نسوي الغدا حبيبتي.
اوكي ماما. باخذ الجاز. أنا صراحة أحب الطماط. القصة تبدأ مني ولا كلمني ولا جهني. وقت الغداء غدانا مني ولا تكلمني. بلعب روبلوكس. يستريح فين أول شي ببدأ فيه بالصبر. ليه ولا أختصر. ليتني ما جتني. خلاص حبيبتي روحي صحي ماجد وشهد. ماجد وشهد روحي قاعدين. ماجد شهد. ماجد شهد قوموا. شهد شهد بنت نادي لها شهد. البنت اسمها سكر بس أنا أحب أنادي لها شهد. سكر ولا عشان بعدين يومها قامت حطينا سكر نقول نحتاج السكر. تقول ليه تاخذوا صديقي. يلا قومي. النوم دي. مع السلامة.